الحكاية ديالنا كتبدا بسنوات قبل الكارثة، وبالضبط مع واحد السيد سميتو عياد. عياد كان نموذج ديال الراجل الدرويش، داك الانسان اللي كيمشي جنب الحيط وكيطلب غير السلامة. جا للدار البيضاء وهو شاب صغير في العشرينات، ما عنده لا سند لا والو، ولكن بفضل المعقول ديالو قدر يلقى بلاصتو كحارس كونسيرج في واحد من ارقى العمارات في وسط المدينة. عياد ماشي غير حارس، كان هو مول الدار بلا وراق. السكان ديال العمارة كلهم كيحترموه، الكبار والصغار. الثقة فيه كانت عمياء. السيد دوز 25 عام وهو خدام، عايش في واحد البيت صغير تحت الدروج، كوزينة وحمام، ولكن كان حاس براسو مالك في الدنيا حيت عايش بكرامته. ملي وصل عياد لسن الأربعين حس بالوحدة، شاف راسو كبر وقال بركة من العزوبية، خاصني حتى أنا نكون أسرة ونسمع كلمة بابا. وبحكم الاحترام اللي كيجمعوا مع السكان دق عليهم باب باب، يتشاور معهم: الجيراني راني نويت الحلال وبغيت نمشي لبلادي نجيب بنت الناس، واش تقبلوا عليا وعليها؟ الجيران بحكم طيبتهم وتجربتهم معاه فرحوا ليه وقالوا ليه: سير سي عياد الله يكمل بالخير، جيب لهم وتعيش معاك معزة مكرمة. عياد سافر لبلادو، دوار بعيد ومنسي، وتما فين غتوقع عينو على الدريسية. الدريسية ما كانتش بحال بنات الدوار العاديات، كانت شابة في مقتبل العمر، 24 سنة، طويلة عامرة بيضة، وفيها واحد الزين بلدي اللي كيجذب العين. ولكن مورا داك الزين كانت مخبية واحد الشخصية قوية، متمردة وجيعانة، جيعانة للحياة، للفلوس، ولأي حاجة تحرمات منها في داك الفقر المدقع ديال عائلتها. غير شافها عياد طاح في الفخ، قال هذه هي اللي غتعمر عليا الدهر. الدريسية وعائلتها غير سمعوا باللي العريس خدام في الدار البيضاء وعايش في السونتر فيل، طاروا بالفرحة. بالنسبة لهم كازا هي الخلاص من الفقر. وافقوا بلا تردد، وتزوج عياد بالدريسية وجابها معاه لبيت صغير تحت الدروج. الأيام الأولى كانت بحال العسل. الدريسية بديك القوة الجسمانية ديالها شمرات على دراعها، ولات كتعاون عياد في العمارة، كتسيق كتصبن للناس وكتدخل المصروف. العيالات ديال العمارة عجباتهم حداكتها، ولاو كيعيطوا ليها تعاونهم في الشغال الصعيبة، والفلوس بدات كتحرك في يدها. ولكن هنا فين بدات التحولات. الدريسية شافت فلوس، شافت العيالات الراقيات كيفاش كيلبسوا كيفاش كيهضروا وكيفاش عايشين، وبدات المقارنة تاكل ليها عقلها. شافت راجلها عياد، داك الدرويش القصير والضعيف، وبدات كتحتقره. حسات براسها كبير عليه بزاف، هي الزين والطاي وهو مجرد كونسيرج محني الراس. بسرعة البرق الدريسية تبدلات، الجلابة البلدية رماتها ولاو الجلال بإيفازي والمزيرين، الزيف اللي كان كيغطي الراس ولا غير شال محطوط فوق شعر مصايب، الكحل في العينين والعكر في الفم. الدريسية ولات باغية تعيش وباغية تعود سنين الفقر. عياد مسكين كان كيشوف وكيسكت، كان كيقول معليش باقا صغيرة خليها تفرح براسها. ما كانش عارف باللي هو كيربي وحش في دارو. دازت عام، ولدات البنية الأولى سميرة، موراها بعامين زادت سلمى، وتزاد الحمل على عياد. المصاريف كترات، والدريسية ولات الآمر الناهي في الدار، هي اللي كتقرر وهي اللي كتخرج وتدخل وقت ما بغات. ولات كتغيب السوايع، كتقول لعياد خارجة نتسخر، وكتخليه هو يقابل البنات. تخيلوا المنظر: عياد الراجل الكبير هو اللي كيبدل لي كوش، هو اللي كيوكل، هو اللي كيمشط للبنيات، والدريسية ضاربة اللبسة ودايرة المكياج وخارجة تدبر على راسها. الشك بدا كيدخل لقلب عياد. الجيران بداو كيهمسوا: مرتك عياد كثرات الخروج والدخول، مرتك عياد شفناها طالعة عند فلان. واحد النهار قرر يقطع الشك باليقين، لاحظ باللي مراته كتمشي بزاف لواحد الشقة في الطابق الثالث، ساكن فيها واحد الشاب عزري بوحدو. كانت كتقول طالعة ندير ليه الميناج، ولكن الميناج ما كياخدش 3 السوايع والباب مسدود. عياد تبعها، تسناها حتى دخلات، خلى شوية الوقت داز، وطلع دق الباب. دق ودق حتى تحل الباب. الشاب حاول يمنعو يدخل، ولكن عياد بديك الحرقة ديال الشرف دفع الباب ودخل. وتما كانت الصدمة اللي قسمات ظهر البعير. لقى الدريسية أم بناتو في وضع مخل في وسط بيت النعاس مع راجل غريب. في ديك اللحظة الدنيا دارت به. شنو يدير؟ يقتلها؟ يدخل الحبس ويخلي البنات ضايعين؟ يفضحها في العمارة اللي قضى فيها 25 عام ديال الاحترام؟ عياد اختار الحل الأصعب والأكثر ألماً، اختار
الانسحاب الصامت. رجع لبيتو، جمع حوايجو في صاك صغير وباس بنياتو هما ناعسين، وخرج من العمارة ومن كازا بصفة نهائية. غبر وما بقاش بان ليه الآثار، هرب من العار ومن الشوهة وخلى الساحة خاوية للدريسية. خروج عياد كان هو الضوء الخضر للدريسية باش تخرج أنيابها. الجيران ما قبلوش بها مورا الشوهة وجراو عليها من العمارة، ولكن هي ما همهاش، هزات بناتها ومشات كرات في حي شعبي، وتما بدات الصفحة الكحلة ديال بصح. الدريسية رفعت دعوة طلاق غيابية وخدات حريتها وبدات الخدمة. في الأول كانت كتمشي وتجي وتخلي البنات بوحدهم، ولكن ملي البنات بداو كيكبروا، الشيطان ديال الدريسية بدا كيفكر في مشروع استثماري جديد. سميرة وسلمى كبروا، وسبحان الخالق طلعوا آيات في الجمال، ورثوا الزين ديال امهم وزادوا عليه البراءة والشباب. بيضات، شعور كحلين، وقوام ممشوق. الدريسية في بلاصة ما تحميهم وتسترهم وتخاف عليهم من ديابة الزنقة، قررت هي تكون الذئب اللي غادي ينهش لحمهم. بدات كتربيهم على أن الزين هو راس المال. ما كاينش قراي باش تولي طبيبة، كاين لبسي هادي باش تباني زوينة. ما كاينش تغطى يا بنتي، كاين ديري العكر وبيني مفاتنك. البنات وصلوا لسن المراهقة، والدريسية بدات كتوجد البضاعة. نهار سميرة كملت 18 عام، الدريسية بداتها بيديها، ماشي للمدرسة ولكن لواحد السهرة. اليوم بنتي غتولي مرا وغادي تعاوني امك. باعت بنتها البكرة لأول زبون وصيفطاتها الأكادير. سميرة رجعت مورا شهر محطمة نفسيا، ولكن جايبة معاها الباكية، الفلوس، الهدايا، لي تليفون الغاليين. الدريسية شافت الفلوس وعينيها لمعوا. هادشي اللي كاين، الفلوس هي اللي كتحكم. ونفس المصير لقاتو الأخت الصغيرة سلمى، حتى هي غير كبنات دخلاتها أمها للسوق. تحولت العائلة الصغيرة لشبكة منظمة، الأم هي المديرة والبنات هما نجمات الشباك. الدريسية ولات معروفة في الأوساط الخايبة باللي عندها السلعة النقية. الفلوس بدات كتدخل بحال الشتا، وبدات مظاهر الثراء الفاحش كتبان. شراو أرض في منطقة هادئة في نواحي كازا، وبناو فيلا محترمة بعيدة على عيون الفضوليين، مسيجة بأسوار عالية وجردة لداخل. هاد الفيلا كانت هي المميكة ديالهم، وهي المصنع اللي كيدوروا فيه السهرات والليالي الحمراء. طوموبيلات الفارهة واقفة في الباب، اللبس الماركات، الذهب. الدريسية انتقمت من فقرها بأبشع طريقة ممكنة، باعت لحمها ولحم بناتها. ولكن وسط هذا المستنقع، البنات سميرة وسلمى كيحسوا بالفراغ، كانوا كيشوفوا راسهم مجرد أجساد بلا روح. الأم قتلات فيهم الإحساس بالشرف، ولكن ما قدراتش تقتل فيهم الحلم ببيت وأسرة وحب حقيقي. وهنا في هذه اللحظة ديال الضعف والبحث عن مخرج غادي يظهر مجيد. مجيد راجل في الثلاثينات، 38 سنة، وسيم أنيق، عنده طوموبيل آخر موديل وكيبان عليه العز والجاه. مجيد دخل لحياتهم كزبون في آي بي، ولكن كان عنده مخطط شيطاني فاق المخطط ديال الدريسية بمراحل. مجيد كان ثعلب بشري، لاحظ بلي هاد العيالات الأم وبناتها عندهم نقطة ضعف كبيرة، العطش للحب وللراجل اللي يسترهم، وبدا كيلعب اللعبة ديالو بذكاء خبيث. بدا بسميرة، ولا كيجي عندها كيهضر معاها بحنان، كيسمع ليها: انت ماشي ديال هادشي يا سميرة، انت جوهرة، انا بغيتك الحلال. سميرة اللي عمرها ما سمعت كلمة زوينة بلا مقابل دابت. مجيد وعدها بالزواج وطلب منها تحبس الخدمة، ولات كتشوف فيه المنقذ، ولات كتسرق الفلوس من عند امها وتعطيه ليه، ولات كتمشي لدارو الشقة اللي كان كاريها وتطيب ليه وتصبن ليه بحال الزوجة المطيعة، كتسنى غير النهار اللي يديها معاه ويخلي كل شي مور ظهرها. ولكن مجيد ما وقفش هنا. في نفس الوقت وبلا ما تعرف سميرة، كان كينسج خيوطه على الأخت الصغيرة سلمى. نفس الأسطوانة، نفس الوعود، ونفس الكلام المعسول: انت هي الحب، اختك ما كتهمنيش، انا باغي نتزوج بك انت. سلمى حتى هي طاحت في الفخ. والصدمة الكبيرة، مجيد ما عتقش حتى الأم. الدريسية بديك الخبرة والجبروت ديالها طاحت حتى هي في شبكة مجيد، لعب ليها على وتر الأنوثة الضائعة: انت باقا صغيرة، باقا زوينة، بنتك كبروا، جا الوقت تعيشي حياتك معايا. تخيلوا الموقف، راجل واحد خاطب الأم وبناتها بجوج في نفس الوقت، وكل وحدة فيهم مخبية السر على الآخرين، وكل وحدة كتعطيه الفلوس والهدايا، وكتحلم باليوم اللي غتهرب معاه
وتخلي كل شي مور ظهرها. مجيد كان كيعيش حياة السلطان، كيتمتع بهم بثلاثة، وكياخد فلوسهم وكيضحك عليهم. ولكن حبل الكذب قصير، والمجرم مهما كان ذكي كيجي النهار وكيدير الغلطة اللي كتقيب عليه الطاولة. في واحد الليلة شاءت الأقدار أن السر ينفجر. سميرة وسلمى تخاصموا على شي حاجة تافهة، وواحدة فيهم زلقات بكلمة: أنا أصلا ما بقيتش مسوقة ليكم، مجيد راه خاطبني وغادي يديني. الأخرى تصدمات: كيفاش خاطبك؟ مجيد راه ديالي أنا ووعدني بالزواج. الأم دخلت كتجري كتفض النزاع، حتى تصدمات باللي فالس أحلامها هو نيت خطيب بناتها بجوج. جلسوا بثلاثة وبداو كيقارنوا الهضرات، التواريخ، الرسائل، واكتشفوا الحقيقة المرة: مجيد كان مجرد نصاب محترف، استغلهم بأبشع طريقة ممكنة وكيتفلى عليهم كاملين. الحب. واحد السيدة خادمة كانت كتمشي تعاون الدريسية في الدار، لاحظت شي حاجة غريبة. لاحظت باللي واحد القنت في الجردة التراب ديالو مقلوب ومبدل، والعيالات الدريسية وبناتها كيتوتروا بزاف إلا قربات لديك البلاصة. وزيد عليها شافت شي تصرفات غير طبيعية وشي هضرة كتدور بيناتهم. هاد الخادمة مشات عند البوليس وقالت ليهم جملة واحدة: الشاف، ديك الدار فيها شي سر مدفون في الجردة. البوليس جاو للفيلا، الدريسية وبناتها بداو كيغوتوا: شنو باغيين؟ هادي حرمة الدار. ولكن الكوميسير عطى الإشارة والرجال بداو الحفير. الدريسية وبناتها سميرة وسلمى كانوا واقفين كيرتجفوا، وجوههم صفرة والعرق هابط منهم. غير حيدوا التراب بانت الميكات الكحلة. البوليس جبدوا الجثة بصعوبة. مجيب كان مدفون بحوايجو، بصباطو وبراقو كاملين في جيبو، إلا ساروت الطوموبيل اللي تلاح. الجثة كانت بدات كتحلل والريحة عطات في المكان، ولكن الملامح كانت باقة باينة. الطبيب الشرعي أكد في البلاصة: السيد مضروب بآلة حادة للراس ومطعون بزاف د الطعنات في العنق والصدر، يعني قتلوه بغل وحقد دفين. الاعترافات الصادمة داوهم الكوميسارية. في الدقائق الأولى الدريسية حاولت تنكر وتقول ما عرفنا شكون دفنو تما، ولكن ملي واجهوهم بالأدلة وبالخادمة اللي شافت الحفرة وبتحليل المكالمات اللي بين أن مجيد كان عندهم آخر مرة، نهاروا واعترفوا بالتفاصيل المرعبة. كيفاش قتلوه؟ قالوا المحققين: ملي عرفنا باللي كيضحك علينا بثلاثة وباللي وعدنا كاملين بالزواج باش يستغلنا ماديا وجسديا، قررنا نصفيوها ليه. داروا ليه الكمين. الدريسية عيطت ليه: أجي يا مجيد، البنات خرجوا يسخروا، الدار خاوية. مجيد جا كيطير بالطمع: يلاه دخل. سدوا الباب بالساروت، تحاماو عليه بثلاثه، وحده ضرباتو لراسو باش يطيح، والخرين نزلوا عليه بالمواس السكاكين. قتلوه بلا رحمة. من بعد لواوه في الميكات وخرجوه للجردة اللي ديجا كانوا حفروا فيها حفرة موجدة ودرموه. دخلوا سيقوا الدار من الدم، دوشوا وكملوا سهرتهم عادي، بحال إلا ذبحوا دجاجة ماشي بنادم. المحكمة كانت صارمة جدا مع هاد العصابة العائلية. تحكم على الدريسية وسميرة وسلمى ب25 سنة سجنا نافذا لكل واحدة منهم. من الفيلا والسيارات الفارهة والحياة البادخ، البرودة الزنزانة والحبس الطويل. الدريسية، الأم اللي كان خاصها تكون مدرسة، صدقات مقبرة لبناتها. هي اللي دخلتهم العالم الرذيلة، وهي اللي ورطتهم في جريمة القتل، وهي اللي داتهم للهاوية بيدها. العبرة يا سادة: المال الحرام عمرو ما كيدوم، والظالم ليه يوم. هاد القصة كتبقى درس لكل أم باللي التربية هي الأساس، وباللي الطمع والفساد نهايتهم ديما كارثية. الله يرحم الجميع ويحفظ وليداتنا. شنو رأيكم في الحكم 25 عام؟ واش جاكم عادل ولا قليل في حقهم؟ كيقولوا الجنة تحت أقدام الأمهات، وكيقولوا الأم مدرسة، ولكن في قصة اليوم المفهوم غادي يتقلب 180 درجة. غادي نشوفوا ما عندها من الأمومة للسمية، اللي في بلاصة ما تكون هي الحصن والحماية تحولات الأخطر عدو الفلذات كبدها. هاد القصة ماشي خيال وماشي فيلم سينمائي، هذه واقعة حقيقية تزلزلات ليها الدار البيضاء وبقات وصمة عار في تاريخ الجرائم العائلية. وجدوا رافكم.